السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده ان شاء الله هنعرف الدينار التونسي. زي ما انتم شايفين 5 دنانير تونسية باللون الاخضر. طبعا العملة التونسية عملة قوية جدا. دي صورة ال5 دينار تونسي، عليها احدى الاثار الرومانية في تونس. بعد كده صورة ال10 دنانير عليها توحيدة بن الشيخ، احدى النشيطات السياسية في تونس. ظهر ورقة ال10 دينار تونسي عليها اواني فخارية بربرية. ورقة ال20 دينار تونسي باللون الأحمر عليها فرحان بشار المناضل التونسي المعروف. ظهر ورقة ال20 دينار تونسي عليها المسرح الروماني بقرطاج، المسرح المعروف. ثم أكبر ورقة في العملة التونسية عليها رئيس تونس القديم الهادي بوبودة، وال50 دينار تونسي من الخلف. بكده بنكون أوضحنا لحضراتكم الصور. شكرا لكم جزيلا.